طبعا بناكل معاهم ايه الاغلبيه النهارده؟ فراخ محمره. الفراخ المحمره دي اللي بتتسلق في الميه عادي خالص، فرخه مسلوقه، جيب حله حط فيها ميه وبصلايه وجزرايه ورق لورو وحبهان، شويه فلفل اسود شويه ملح، واحط فيه الفرخه تتسلق. بعد ما تتسلق بطلعها تتصفى واقطعها بالشكل ده، تمام؟ وبعدين نيجي نحمرها في الطاسه، هتتسمن مع شويه زيت مش كتير، وهرش عليها شويه ملح وفلفل اهو.